بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. شكرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. ما شاء الله. زيد ما شاء الله. إنه غفور شكور. سبحانك يا رب ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية. وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. نعم نعم. وعليه والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين إن الله بعباده لخبير بصير. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين مميز. الله إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. الله أكبر. فمنهم ظالم لنفسه. سلام يا سلام. ومنهم مقتصد. أيوة ما شاء الله. ومنهم سابق بالخيرات. فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. ذلك هو الفضل الكبير.
ذلك هو الفضل الكبير. ما شاء الله. زينت وحسنت ما شاء الله. زين الله. جنات عدن آمين الله. جنات عدن الله جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا. ما شاء الله. الله أكبر. هذا صوت الفصل. ولباسهم فيها حرير ولباسهم فيها حرير جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الحمد لله وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. صدق الله